امين. Projet هذا bon مازال جديد برشا، فهمتني. Bon صحابي الياس وئام اللي الناس الكل شجعوني، ما بدينا معناها في espace privé هكا. Bon ثاني مرة معناها ثاني مرة presque نلعب live قدام العباد. Bon معناها مازال ال projet من الأول، مازلت نجرب نشوف شنو حوايج ça va لي ça va pas معناها، و bon نحاول نتعلم من المشاكل، معناها مازال من الأول في الأول نتاعو بالكل، c'est ça. المشاكل تنقص، bon العباد تحاول تفهمني، معناها تسمع تعطي chance الموسيقى، معناها مش موجودة برشا كل شيء، معناها فماش chant، فماش juste un guitariste هو اللي يعمل كل شيء، c'est ça. One man band هو musicien يعمل كل شيء، معناها avec loop ولا logiciel، معناها مع PC ولا مع programme، يلعب الموسيقى اللي يحب يلعبها وحده، معناها rythme، basse، les instruments. فما برشا معناها برشا musicienات يلعبوا، معناها تلقى عنده projet one man band يلعب في موسيقى معناها وحده. هي حلوة على الاخر l'ambiance في quatrième art. Bon فما عباد سمعت و هكا، فهمت، ما كنتش معناها نتوقع كيف بالعربي. Bon معناها ما كنتش نشوف العباد، معناها réaction تاع العباد كيما هكا، معناها c'est ça.